وان شاء الله واحد يرزق لكم، وان شاء الله لو واحد ذكي ياخد من واحد عنده كورونا بسقة منه ويعملها كورونا ويقفل كل حراك. ويشكوا حابين بالحراك، ويشكوا حابين بالحراك، ويشكوا حابين بالحراك. الله يخرب بيتكم يا وجوه الشر، يا اللي شردتونا، يا اللي قتلتوا اعز رجال عنا، ينال ابوكم، تفو اكرهكم. فوالا انا نعمل هاد لا فيديو وانا حلفت ما نزيدش ندخل في فيسبوك، لكن فيما يخص الفيديو وين يعني تفعلت وتكلمت على الحراك، وكنت جيتي فريمون جي ان بتي درام كي سي باسي هنايا في عندي بوتيت اكسيدون، جات سليمه الحمد لله. انا ما كانش واحد نحبه بعد ربي قد الشعب الجزائري، ما تتذكروش غير حسبي الله. انا فصيتها توتشيت هذيك لا فيديو، اعتذر. انا هذا اعتذار، هذا لا فيديو اعتذار رسمي الى كل الشعب الجزائري، لأن نموت عليكم، ما كنت عارفوا شحال نحبكم، ما تزعفوش مني قسما بالله. كان عندي جي ان درام، الله من الشكوى غير لله مدلة، وحلفت انه ما نزيد في وقت يعني في وقت عصير جدا في حياتي. ما تزعفوش مني، نحبكم. والحراك انا مش على الحراك، انا اللي قلت لكم انزلوا واعملوا العهدة الخامسة. بالعكس انا نموت عليكم، وكين نتكلم عن اولادي نتكلم كانه على اولادي. ارجوكم المعذره وسامحوني بزاف. كنت خارج يعني كنت في الضوء مطفي عليا، وشويه رجلي تكسرت شويه، الحمد لله جيت على لوبيتال. وانا اعتذر من كل الشعب الجزائري، والله ما قلتها من قلبي، نموت عليكم. انا اذا كان بالدليل اني يعني كاش ما شفتوني غنيت، كاش ما شفتوني اني متعامله معاكم. ما تزعفوش، سيء عليكم النبي محمد، ما تزعفوش. والحراك المبارك ما تنسوش انه انا شعلت هذا الحراك، فاذا طلع مني حسبي الله ونعم الوكيل في من عمل هذيك الفيديو ووزعها. ولكن هذا الفيديو للاعتذار، لانه كنت والله كنت في وضع لا يحسد، كان معايا غير ربي، وما كانش يعني قلت لكم عده مرات لما يكون عندي مشاكل انتم عيلتي، انتم ناسي اللي نشتكي لهم. فانا اعتذر رسميا اذا كان جرحت اي احد، وربي يسامح ربي يسامح من الى بارتاجي هاد لا فيديو، لأن فصيتها حسبي الله ونعم الوكيل فيه. ما تذكروش غير الأوقات العصيرة اللي واحد يعديها، لكن ذكروا الأشياء البوزيتيف. ما تزعفوش مني، أنا نحبكم. تحية للجزائر وتحية لكل الحراك، لأنه الحراك ما تنسوش، نعيدها ثالث مرة، أنه أنا شجعت هذا الحراك وأنا معاكم، وأنا مع إلى استفادة هذا البلد. كل شيء قلته كان خارج، والله وقسما بالله كان الله في عوني. نحبكم وسامحوني بزاف إذا غلطت فيكم. تحياتي.